اخوان، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناه سينغا بينغا، وكما وعدناكم بالجديد ديما الجديد وعاد لكم من جديد. اليوم عندنا واحد المولوع كبير كيتواجد في اوروبا من فرنسا. صيفط واحد الكوبل ديالو كيفاش كيتعامل معاه. كاين عنده دكات ستاف والنسوه ريد نوز. كيفاش حيت ولا عندهم واحد القانون، الا خرجتي الكلب يعني خرجتي الكلب الزرقاء كيفاش تتعامل معاه، تغسل له رجليه. حيت كاين بعض الناس كيغسلوا لهم الجافير، وديك الجافير كيطيب لهم بين الصبيعات ديالو. وهذا الاخ هذا راه غيورينا كيفاش نتعاملوا مع الكلاب وكيفاش نغسلوا لهم رجليهم. ومن هذا المنبر هذا كنقدم التحيه لي فان ديالي، الناس اللي كيتابعوني داخل المغرب وخارج المغرب، وديما الجديد ان شاء الله. وكنتمنى من الله يعجبكم الفيديو، تخلوا لنا لي كومونتير ديالكم، واللي عجبو الفيديو يدير ابوني وجيم. وراكم عزاز وديما الجديد. ها المشيشه، ها الكالوسيت، عفوا لي زانسيبارابل، هادي ما كتهرب ليا، لا الكالو لي زانسيبارابل، عفوا. وراه ديما الجديد ان شاء الله، وديما غيوصلكم. ويلا تفرجوا معايا. السلام عليكم اخوتي المغاربه داخل الوطن وخارج فرنسا. انا من فرنسا، انا ماشي من المغرب، وكاع المغاربه كما كنتو السلام عليكم، تحياتي لكم. حنا اليوم غنشوفوا كيفاش هذا واحد الموضوع ديال اللي عنده شي كلب، كيفاش يغسل ليه رجليه، وما تغسلوش سورتو بجافيل باسكو تيحرق لهم داك الكوسيني ديالهم، داك لي بات ديالهم من تحت. وان شاء الله ونعطيهم ياكلوا ونخرجهم يعوموا، نديهم واحد لا ريفيير حدانا، واحد اللاك، باش تشوفوا داكشي يكون زوين. نخرجوهم من جديد ونخرجوهم وندير لهم كلشي، فهمتوا؟ مع الصباح طالع عليه الدم هذاك ايغور. هاهي لينا امريكان ستاف ريد نوز. ونشوفوا راه مع داروا اول حاجه ديروا من تفيقوا الصباح قبل ما تعطيهم ياكلوا، نقيو لهم فين تيعيشوا. هذا راه ماشي، هذا الحجر وهذا الشيء. هذا مرت هرست لي هادي دابا مع باقا صغيره، عطات لي هاد الخشبه وهذا الشيء. وسمحوا لي بنتي دارت الديكا. هذا سيري دخلي، allez rentre si viens ici là اجي دخلي rentre. نجم الياس سد الباب. فوالا دابا نعطيهم نخرج. اول حاجه هي نعطيهم ياكلوا. ها هو الموس، ماشي الموس باش نذبح شي حدا، من الموس باش نذبح الدجاج. بسم الله. حنا في الكراج عندي لهم فريكو ديالهم مبرونشيه، راه هو ما داكشي مكلاصي ماشي. ها هي الدجاجة، ها هي الخود مثلا، ها هو حنا ها هو البكر غيشوف غيجي يجري باسكو واعز عليا هادشي ديال الدجاج وداكشي. سير تلعبي. ها هي هذا نقسم هادهم على جوج، ونعطيه طرف كله، نص كله يهرسو وياكلو هو، ويقطعو على طرافي باسكو ما مولفاش تاكل. عطيتها لها كلها غتبقى مضاربه معاها. ما شفتو نعطيهم كلهم. انا مثلا نحيد لهم لا هادو لا هادو باسكو هاد لاغاس عندهم حاجه سبيسيال، سي لي سطوما ديالهم. اي حاجه تبروايوها زعما ما كاينش واخا تعطيهم باللي بغيتي تعطي لهم ما تيدير لهم والو. هذاك الشيء تخربيق اللي يقول لك سير تلعب عوجه. شفتو؟ بس يسمحوا لي اخوت باسكو باسكو دابا يطيفوا ليا يضربوا. اخويا نحط لك انا الياس حل فهمتي ولا لا؟ هذا راه بحال حطيتي ليها شي طاجين يقول ياك فرقوا مع شي حد هو زوين، ما نفرقوا مع حتى حد، فهمتي ولا لا؟ خلاص حيد ناخذ هذه. فوالا
تحيات خونا وصديقنا وبوكو بلوس سينغا بينغا اللي تاهو تدير واحد الخباي غوماركابل اي بارفي. انا باقي جديد في هاد القناه ما تنعرفش كي مازال مخربق ليا السيستم فهمتوا، وتنحاول نهضروا معكم العربيه مقاده باسكو انا عايش في فرنسا وعزيز عليا هاد لاغاس. واللي بغى يجي عندي في القناه ديالي راه كازاوي محمد، كازاوي CASAWI محمد هاك 2 MOHA 2 ED. هذه القناه ديالي وتندخل في التلفزيون وخو تهلاو في راسكم ويكمل الماكله ونجي وندي يخرج وتشوفوا اش يدير ونوريكم كيفاش تغسلوا لي رجليه. اما ولادي شو اماتي moi il est gentil gars, il est gentil, il est là les gars. شوف بنتي لبسات البوط ديال الخرجه شوف فوالا بدي نقول زعما رحنا فاهمين دابا فوالا. بقى السلام عليكم، فوالا السلام عليكم. كما وعدتكم ها هو الكلبه دخلتها والكلبه على برا ايكو جا فوالا. شوفوا هذا غندخل الكلبه هي الاولى كما قلت لكم. عطيه قطعتو ليها طرافي صغار مع باقا صغيرات تتصرط كلشي دغيا حاصل نقطعو لهم طرافي صغيورين. واحد الحاجه بغيت نقول لكم، وهادي راه نصف الروج ها هو شتو متبانش. هذا كله نعطيه الكلب والنتوار تنعطيها هادشي. هادي هاي اونيفا هاي سيري يلا اجي هادي الباطا هادي دخلي ريحي فوالا سي بيان. هيا توش با لينا سي بون سي بيان. هادي بون فوالا داير لهم الشوفاج فين يغسو. هادي بلاصتهم في الليل تندخلهم. هيا تاكل فوالا. دابا الذكر ديالنا باسكو لا عطيتهم بجوج ياكلوا هذا، عندي الذكر ديالي واعر هذا يلدق نازل عليها فهمتوا الخوت. راه معرفتش كيفاش نسد التليفون وما نطلقش الباب. حيد فوالا هو عنده ليشان عارف تا فوالا. المونج تيشوف فينا باسكو صحابنا غناخدو ليه. ها هو دار شوف حيدو. بغيت نقول لكم واحد الخوت بالله اللي تيقول لكم خاصكم طيبوا الماكلات ديروها في الماء تسخنوها ديروها تخربقوها، هذاك الشيء كذوب. علاش؟ باسكو اللحم فيه الفيتامينات، الا مشيتي سخنتيه في الماء تحيد لهم الفيتامينات بحال تيقول تياكلوها الكاواتشو فهمتي ولا لا؟ تاكل شي حاجه ما فيها حتى شي يا با د فيتامين يا غير كاين لا فيتامين لا مولاي بيه فهمتوا زعما لا سميتو لا تعطيو ليه بحال هكا فيه الدم فيه كلشي ياكل فيتامينات. ولادي تيلعبوا معاه تينعس معنا هذا صافي 6 سنين هو معانا فهمتوا. زعما ما تخافوش الكلبه تعلمو مزيان وياكل وتخليه ترونكيل. راه اي واحد لا جيتي تلح عليه تبغي تاخد ليه ماكلتو راه يدور فيك وانا تيدورش فينا حنا تي مع تياكل مع دابا جبت الكلبه جات تيصحابها غتشفر ليه ماكلتو على داكشي باش نحيدهم باسكو يجلس داك عضه ولا شي حاجه وهي باقا صغيره لا عندها عامين وغتولد حامله صدق داير فيها شي دقه خايبه ولا شي حاجه فهمتوا. وانا ديما مخلي كاميلتهم فيها لي كروكيت واخا نعطيهم داكشي ياكلوه عندهم لي كروكيت ديما كاينين راه وصك لهيه وحاصل ها هي الجرده نقيه. دابا غنخليوه ياكل تيكمل وندير نخرجو نعاومو ونوريكم داكشي التخربيق كيفاش يغسلوا ليهم رجليهم وداكشي ونقول لكم كيفاش تعرفوا الكلب الا كان شارف ولا ما شارفش. حيت بزاف الناس تيغمقوا تيقولوا راه الكلب عنده عام 6 شهور وهو باينه بلا راه عنده كتر. مام واحد ما تعرفش الكلاب يقلبوا راه يلقى العجب فهمتي. انا تعطيني صاين علاش باش ياكلوا بشويه فوالا شتي
باش ياكل داكشي بشويه. الاخرى مع تتزرب قسمتو له على سميتو. وهذا مولف ياكل كلشي، الكونجلي هذا ياكل الدواز، ياكل الطاجين، ياكل كسكسو اللي لقاه تنعطيوه ليه. فوالا.